بالنسبة اللي حبوا فيديو. يسلم ضحكتني. شوفوا ما شاء الله بالكم وليت كي نضحك كاع واش كاين. اللثة تاعي ما تبانش كما كانت تبان، كنت نضحك غير شوية وانا نضحك بزاف على بالكم، كنت غير نضحك غير شوية. اللثة عبالكم داروا واحد l'alignement ما شاء الله ما شاء الله، مش normal، فنان هذا الطبيب. قول لهم يسلم اللي يحوس على détail ما لقاش. خلصت. المهم معنا بكم زين يهضروا.